نشوف فيه يعني قلبي دم عليه عزيز، قلبي دم على خاطر. علاش عزيز قلبي دم عليه؟ على خاطر عزيز على فيديو وفيديو قديم، وعزيز راهو في plateforme، في plateforme ثاني، معناها في plateforme ثاني، وال plateforme هذاك انت مشيت له بيديك، هبطته، اسمه نيمو، هبطته وتجي تفرجت فيه. معناها انت مشيت له، دخلت له باش تتفرج فيه، فهمت؟ انت مشيت له ساقيك باش تتفرج فيه، تدخل شبي ما هو ما جيش هبط في جي هبط لك في ال profil، فهمتوا؟ فان شاء الله، ان شاء الله ربي معاه، والله ان شاء الله، ان شاء الله ربي معاه، وان شاء الله زاده كيفاش هكا زحكت كلهم سكتوا وكلهم تقول مش اصحابهم الداخل. يا مخيبها الدنيا، مخيبها مخيبها. quand même كنا نهبطوا ستورياتهم، quand même كنا نحكي. انا ما كنتش، انا مش في الانستغرام تصور صحابي. انا اليوم كي شفت ترين لحمي شو كمان، قديش عزينا ببعضنا man جماعة التيك توك. OK، اما راني انا مع streamer راهو لبنان، وانا مع streamer لبنان والخليج الكل. اليوم دوما سمعوا كلموني، دوما سمعوا حكاوا عليا، فهم مساكن ما في بالوش بيا، فهمت؟ رانا OK نتعاركوا ونهبطوا ريش، اما والله واحد فينا يصير له حاجة impossible انا نسكت على اصحابي واخواتي اللي نهار كامل نبث معاهم وكل شيء. كيما زاد ليدي سمارة، بصراحة أنا مانيش عارفة شنو هو الموضوع، متأكدة إنه شوف كيفاش هذوما اللي نرفزوني بتاع يا ودي شبيكم؟ مش فما، مش فما، فهم مش فما، ما شنو ce point؟ معناها اللي يكتبوا في كومنتارات نفسهم اللي في الشارع، راهم اللي في الشارع تلقى تعمل في فيديو هكا، واحد في تريح تعمل فيديو، يا شوفوا مسكين في تريح، هذوك هما راهو، وانت وحدك وحدك تتغرس فيك، تتغرس فيك من داخل، معناها تتغرس فيك من داخل. يا ربي يا ربي، الله لا يوصل. يعني تعرفوا انا اليوم مصدومه، قلت تصور واحد يبث ليل ونهار ويعمل، ويا ربي تصير لي حاجة ما هاتي على الاخر، كان داركم في الاخر الحلقة الاخرى تقول امان quand même كان طفل يبث لهم 24 ساعة، صحابه وين ناسو حسيلو. والله ولا شيء يوجع القلب. وفي نفس الوقت راهو اللي صار بالنسبة لي أنا، باش ما نكذبش عليكم، باهي برشا بالنسبة لي أنا، خاطر ال période اللي فاتت الكل راهي صارت كارثة. بالله مش مصممين مشرفيني اللي يقولوا قصتي نحي عليا أموري، أنا راهو راني OK نحيوا لي اللي يقولوا لي اسكت به. فاللي صار راهو حاجة باهيه برشا، على خاطر نتوما تعرفوا الايامات الاخرى باهي برشا، حتى ولات ولا واحد يحل يهبط يا رام فيديو يسيب لك امك وابوك وانت قاعدة ما فماش فيها كي هاي تو نضافت، هاي باهيه معناها سكتت الناس الكل وما عادش بالكومنتاريات راهو تنجموا، فهمتوا؟ انا اكثر وحده راني قاعدة والسب يجيني من كل بلايص، كون قاعدة نتسب راهو ونحكي لكم امور سبين ما فماش لعب، معناها نتسب من كل بلايص. فزيد زيد راهو اللي صار باهي، اما في نفس الوقت قلوبنا توجعنا على اصحابنا معناها وعلى خواتنا، quand même راهم خواتنا دوكم، وراهو كنا في نفس معناها كنا في نفس الدورة وكنا في نفس البلاصة، وكيما هما كيما غدوة تنجم تصير علينا اللطف اللطف، فما نشمتوش في بعضنا، ندعيولهم. البلاصة هذيك راهي بلاصة الله لا يدخل حد ليها، والله اللي يحط عبد غادي. انا ما دخلت لهاش امان صح، كيفاش نقرا في les commentaires نتاع الناس، كيفاش اي style واي style ومان، كيفاش تشمتوا بناس كيما هكاكا بالرسمي يا man، برسمي والله كيفاش نوصلوا تشمتوا بناس كيما هكاكا، راهو والله شيء يوجع القلب. الله غالب، الله غالب، خسارة. احنا في وقت نفسي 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 نفسي، يرحم من مات. هذيك هي، احنا في وقت كيكا، والله خسارة.